اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره، فأهل أنت أن تحمد، وأهل أنت أن تعبد، وأنت على كل شيء قدير. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والعزيمة على الرشد، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم، والفوز بالجنة، والفوز بالجنة، والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. إلهنا وخالقنا ورازقنا، نسألك اللهم بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تكشف عنا الوباء، وأن ترفع عنا الداء، وأن تعصمنا من الابتلاء، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام، ومن سيء الأسقام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام. نعوذ بك اللهم من جهد البلاء، ودرك الشقاء، وسوء القضاء، وشماتة الأعداء، وخيبة الرجاء، وعضال الداء. يا سميع الدعاء، يا ذا المن والفضل والعطاء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، واحقن دماءهم، ووحد صفوفهم، واجمع كلمتهم، واهدهم سبل السلام، وقهم شرور الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ادفع عنا الغلا والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق إمامنا بتوفيقك، وأيده بتأييدك. اللهم وفقه وولي عهده إلى ما فيه عز الإسلام وصلاح المسلمين، وإلى ما فيه الخير للبلاد والعباد. اللهم وفق رجال أمننا ورجال صحتنا، واجزهم خير الجزاء على ما قدموا للحفاظ على صحة عبادك يا رب العالمين. اللهم كل جنودنا المرابطين في الثغور والحدود، اللهم سدد رميهم، اللهم اقبل شهداءهم، اللهم عاف جرحاهم، واشف مرضاهم، وردهم سالمين غانمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.